يا حبيبتي ليه ما في بعاد نكمل البعض الجاي. تتكلمي ولا تتسلمي، لا تتكلمي. بلا أملي وعيونك وعيونك. على بعدين the people، ما بعرف، people change in بيروت. أنا وقت ستي وجدتي بخبروني عن بيروت بحسهم عم بيحكوا عن غير بلد، مع غير عالم، with a different kind of people. ما بعرف إذا من بعد الحرب تغيرت ال society، ما بعرف. Why do you كل think الحروب بتتغير. Why do you think اللي بيعملوا افلام بلبنان ما بيحكوا، بضلهم يحكوا عن بيروت وبضلوا يحكوا عن وقت الحرب؟ So if that's the only thing you know, that's what everybody knows, so that's what you can relate to, that's where you start, and if you want to act. Okay. So that's like the movie affected so many people because it's just something that everybody can resonate with. Okay. In fact, I'm growing another year older. شو بعرفني؟ You do that on your birthday, not on New Year's. مزبوط. بالدرجة الأولى بتبلش الشهرة بتعمل لك حالة self satisfaction، بس ما طولت أبدا، بس بطلت تعمل self satisfaction، صرت زهدان فيها، صرت زهدان فيها، صرت عم فتش على self satisfaction. صارت القصة تبع المرة اللي عم تدهن، اللي عم بدهن لها حيط بيتها بكندا، وعرفتني انه انا الممثل اللبناني وعم بدهن حيط بكندا، مجرد فكرة هالقصة عملت لي self satisfaction أكثر من مسلسل لبناني.